السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في قناتكم شهوة الدنيا ام لوجين. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم مع فيديو جديد ووصفه جديدة اللي هي شلاضه البروكولي وخيزو اللي كتجي بنينه بزاف ورائعة وصحية في نفس الوقت. غادي نتبعوا المقادير والطريقة في نفس الوقت. اللي غادي نحتاجوا واحد الخيزويه اللي غادي تكون متوسطه، غنحكوها في الحكاكه الغليظة ومن بعد غادي نسوطيوها في شوية الزيت ومليحه والابزار. ناخذ بروكولي غادي نسلقوه، من بعد غادي نصفيوه وغادي نخليوه نزيدو عليه شوية ديال المايز اولا غادي ناخذ واحد الدراية وغادي نسلقوها، ومن بعد غادي نفرتتوها نزيدو عليها داك خيزو اللي سوطينا. من بعد غادي ناخذ مايونيز الكمية اللي بغيتو اولا تاخذوا دانون مسوس، غادي تزيدوا ليه شي شوية ديال الابزار وملحه وكذلك الخل الابيض. غادي نحركوا هادشي مزيان وغادي نزيدوا ليه واحد شي شوية ديال المعدنوس اللي غادي نقردوه ونحركوا كلشي مزيان حتى غادي نحصلوا على واحد الخليط اللي خفيف. ومن بعد غادي نزيدوه على الشلاضه ديالنا صافي، وغادي نحركوا كلشي. كيف يمكن لكم تزيدوا حتى البطاطا الا كانت عندكم مسلوقة، يمكن لكم تزيدوا الزيتون حتى هو، اي حاجة بغيتو تزيدوها تزيدوها، حتى هكا تيجي صراحة الله بنينه بزاف وصحية. كنتمنى الوصفة ديال اليوم تنال اعجابكم مع فيديو جديد ووصفه جديدة. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم في رعاية الرحمن والى اللقاء.